السمنة عند الاطفال. بادئ ذي بدء، يجب أن نعرف أن السمنة مرض وليست مشكلة جمالية. لذلك، يجب معالجة السمنة. هذا المرض الذي يمكن علاجه يظهر في كل من البالغين والأطفال. السمنة عند الأطفال والبالغين هي واحدة من المشاكل الصحية الخطيرة التي نلاحظها في جميع أنحاء العالم. إذا لم يتم منع هذا الموقف، يتعين على الأطفال والبالغين التعامل مع العديد من الأمراض بسبب السمنة. الأطفال الذين يعانون من السمنة، وخاصة في مرحلة الطفولة، يضطرون أيضًا إلى التعامل مع العديد من الأمراض مثل مرض السكري وأمراض القلب والأوعية الدموية. بالإضافة إلى هذه الحالات، فمن المعروف أن هؤلاء الأطفال يصابون بالسمنة في مرحلة البلوغ إذا لم يتم علاجهم، وهؤلاء الأطفال يعانون من أمراض الجهاز العضلي الهيكلي والثدي. يزداد خطر الإصابة بأمراض مثل سرطان القولون. في مقالتنا ونحن سوف تركز على أسباب السمنة لدى الأطفال والحديث حول ما يجب القيام به لمنع السمنة لدى الأطفال. ما هي أعراض وأسباب السمنة عند الأطفال؟ السمنة كما هي معروفة بين الناس هي نوع مهم من الأمراض تحدث بسبب تراكم الدهون في الجسم أكثر من الطبيعي. هذا المرض هو مشكلة صحية مهمة جدا للأفراد في مرحلة الطفولة، وبحسب البيانات المعلنة فإن ثلث البالغين أصيبوا بالسمنة في طفولتهم. هناك أسباب عديدة للسمنة عند الأطفال. بشكل عام، هذه الأسباب هي: تزيد السمنة لدى كلا الوالدين من احتمالية إصابة أطفالهم بالسمنة بنسبة 80%. تؤدي السمنة لدى أحد الوالدين إلى تقليل حالة السمنة لدى الطفل إلى 40%. يحكم على الأطفال الذين يعيشون في المدن بفرض قيود على النشاط البدني. في هذه الحالة، نتيجة تناول الأطعمة المستهلكة وقلة النشاط، يواجه الطفل خطر الإصابة بالسمنة. الأدوات التكنولوجية مثل التلفزيون والجهاز اللوحي والهاتف تقيد أيضًا نشاط الطفل وبالتالي تقلل من استهلاك الطاقة. يزيد استهلاك الأطفال للأطعمة الغنية بالكربوهيدرات والدهون من خطر الإصابة بالسمنة. بالإضافة إلى ذلك، يعد تقليل وتيرة التغذية أحد عوامل الخطر التي تزيد من السمنة. أمراض مثل أمراض الغدة الكظرية وأمراض الغدة الدرقية تسبب السمنة لأسباب هرمونية. كما ذكرنا أعلاه، فإن عوامل مثل الأسباب العائلية، والعوامل البيئية، والتغذية هي عوامل تزيد من خطر الإصابة بالسمنة بشكل عام. ما هي أعراض السمنة عند الأطفال؟ يمكن أن تكون أعراض السمنة عند الأطفال ناجمة عن أكثر من سبب. بشكل عام، فإن أعراض السمنة عند الأطفال هي: الملابس التي لا تناسب جسم الطفل، تواجه مشاكل في الأنشطة البدنية، اضطرابات النوم والشخير، تواجه صعوبة في التنفس أثناء الراحة أو الانشغال بعمل، إرهاق، البلوغ المبكر، التعرق المفرط، آلام المفاصل، انعدام الأمن والقلق. العديد من الأسباب التي ذكرناها أعلاه والعديد من الأسباب الأخرى قد تشير إلى حدوث السمنة عند الأطفال. لهذا السبب، يجب على العائلات التدخل في الموقف دون تأخير والتحدث إلى طبيب وأخصائي تغذية من الخبراء في هذا المجال. ما هي المشاكل التي تسببها السمنة عند الأطفال؟ السمنة عند الأطفال تجلب معها العديد من المشاكل الصحية. بشكل عام، هذه المشاكل هي: تؤدي السمنة عند الأطفال إلى تغيرات هرمونية بسبب زيادة كتلة الدهون في الجسم. تؤدي زيادة إفراز الأنسولين عند الأطفال إلى الإصابة بداء السكري من النوع البالغ. خاصة إذا كان هناك هذا المرض في الأسرة، فإن خطر الإصابة بمرض السكري المرتبط بالسمنة يزداد عند الأطفال. قد يعاني الأطفال المصابون بالسمنة من اضطرابات متعلقة بوظائف الإنجاب. يمكن ملاحظة البلوغ المبكر وعدم انتظام الدورة الشهرية ونمو الشعر عند الفتيات البدينات. بالإضافة إلى ذلك، قد تعاني الفتيات من تأخر سن البلوغ بسبب السمنة.
يمكن أن يعاني الأطفال البدينون من ارتفاع ضغط الدم. يمكن ملاحظة فرط شحميات الدم عند الأطفال بسبب ارتفاع مستوى الدهون في الدم. قد تحدث اضطرابات في الجهاز التنفسي بسبب السمنة. هذه المواقف يمكن أن تجعل الطفل نائما. يمكن أيضا رؤية اضطرابات العظام عند الأطفال الذين يعانون من السمنة المفرطة. قد يعاني الأطفال البدينون أيضا من مشاكل نفسية بسبب مقارنة أنفسهم بأقرانهم، وقد يصاب الطفل بالاكتئاب. لوحظ زيادة في الكوليسترول الضار LDL شوليسترول وانخفاض في الكوليسترول الجيد HDL شوليسترول في دم الأطفال المصابين بالسمنة. يمكن رؤية أمراض المرارة عند الأطفال الذين يعانون من السمنة المفرطة. من أجل منع الحالات المذكورة أعلاه، يجب على العائلات الحصول على دعم طبي. إذا أرادوا أن يستعيد أطفالهم صحتهم فسيولوجيا ونفسيا، يجب على العائلات التدخل على الفور. كيف نحارب السمنة عند الأطفال؟ على الرغم من أن السمنة تظهر بسبب الاضطرابات الهرمونية، إلا أن السمنة عند الأطفال لا يرى بشكل عام بسبب الاضطرابات الهرمونية. عادة ما تكون السمنة عند الأطفال بدانة خارجية بسبب الإفراط في تناول الطعام. في هذا المرض، المعروف أيضا باسم السمنة البسيطة، يكون الأطفال أطول من أقرانهم. بصرف النظر عن هذه السمنة، يمكن أن تكون السمنة عند الأطفال ناجمة عن مرض مختلف. تعرف هذه الحالة بالسمنة المرضية. عادة ما يكون الأطفال المصابون بهذا المرض قصير القامة. إذن ما الذي يجب عمله للسيطرة على السمنة عند الأطفال؟ بادئ ذي بدء، يجب أن يكون الأطفال الذين يعانون من هذا المرض تحت سيطرة الطبيب بشكل منتظم. يجب إجراء الفحوصات المخبرية تحت إشراف الطبيب من خلال مراعاة عمليات مثل التغذية والنشاط البدني وحالة النمو والتاريخ العائلي للأطفال. ما هو علاج السمنة عند الأطفال؟ ينجح علاج السمنة لدى الأطفال نتيجة عمل الطبيب وأخصائي التغذية والمريض معا. لذلك، يجب أن يعمل هؤلاء الثلاثة بالتعاون. الهدف الأهم من علاج السمنة هو التحكم في الوزن طوال حياة الطفل. لهذا السبب، يجب أن تكون تغذية الطفل المنتظمة والرياضة جزءا من حياته، ويجب توعية أسرة الطفل بهذه المشكلة. ما الذي يجب عمله في علاج السمنة عند الأطفال بشكل عام؟ من الضروري تقليل الطاقة التي يجب أن يستهلكها الطفل وزيادة الطاقة التي ينفقها. لهذا الغرض، يجب تحديد ما لا يقل عن 30 دقيقة من التمارين اليومية مثل المشي والركض وفقا لتاريخ الطفل، ويجب زيادة تكرار التمارين اعتمادا على التاريخ. يحتاج النظام الغذائي للطفل إلى التنظيم. يجب أن يتم تحضير الوجبات الغذائية للطفل من قبل اختصاصي التغذية تحت إشراف الطبيب بما يتوافق مع بنية جسم الطفل. يجب أن تتضمن قائمة النظام الغذائي المراد تحضيرها وجبات رئيسية ووجبات خفيفة، غالبا وجبات صغيرة. مع التطبيقات الصحيحة، يجب التأكد من تناول الحديد والكالسيوم والفيتامينات والزنك التي يحتاجها الطفل للنمو. في علاج السمنة عند الأطفال، لا يتم استخدام العلاج من تعاطي المخدرات والتدخلات الجراحية. من خلال الاهتمام بالعوامل المذكورة أعلاه، يتم البحث عن طرق للطفل لمواصلة حياته بطريقة صحية وبما يتماشى مع نفس النمو مثل أقرانه. ما الذي يجب فعله للوقاية من السمنة لدى الأطفال؟ من أجل منع السمنة عند الأطفال، يجب على الأسرة التصرف بوعي. إذا كانوا يريدون ألا يعاني أطفالهم من مشاكل السمنة، فيجب على العائلات الانتباه إلى العديد من المواقف. هذه الحالات، التي يجب على العائلات الانتباه إليها، هي بشكل عام: حليب الثدي مهم جدا. إنجاب طفل من خلال حليب الثدي يقلل من خطر الإصابة بالسمنة. يجب توجيه الأطفال إلى الأنشطة البدنية في المدرسة.
من أجل منع الأطفال من تناول الطعام باستمرار، يجب التأكد من اكتسابهم هوايات من شأنها الاستفادة من أوقات فراغهم. يجب على العائلات التي لديها أطفال تجنب الأطعمة الدهنية والوجبات السريعة المعروفة باسم الأطعمة السريعة. يجب أن يكون الأطفال معتادين على تناول الخضار والفواكه، ويجب على العائلات أن تأخذ بعين الاعتبار عادات أطفالهم الغذائية وأن تمضي في طريق استهلاك الغذاء. يجب تفضيل الأطعمة الحلوة ذات القيمة الغذائية المنخفضة. يجب البحث عن طرق لتناول الطعام بشكل منتظم وصحي. يجب توعية الطفل بالأكل ببطء ومضغ الطعام جيدا. يجب تجنب المشروبات الغازية والسكرية. يجب توجيه الطفل إلى المشي أو ركوب الدراجات للتنقل. يجب تجنب المحليات. يجب تضمين الأطعمة الصحية مثل الدجاج والجبن والبيض في النظام الغذائي المدرسي للأطفال بدلاً من الأطعمة الجيلاتينية. ولأن الحالات المذكورة أعلاه لم تؤخذ بعين الاعتبار، فقد زادت حالات السمنة عند الأطفال في العالم في السنوات الأخيرة. ومن المعروف أيضاً أن حالات الانتحار بين الأطفال البدينين آخذة في الازدياد. من المعروف أن الأطفال يستبعدون من قبل أقرانهم بسبب وزنهم ويعانون من عدم الأمان الشديد بسبب هذه الأسباب. هذه المواقف، وخاصة خلال فترة المراهقة، تسبب عواقب لا رجعة فيها. لذلك، يجب البحث عن طرق للوقاية من السمنة. كما ذكرنا سابقاً، السمنة عند الأطفال سوء الحظ إنه مرض. من خلال الاهتمام بالحالات المذكورة أعلاه، يمكن للأسر أن تمنع أطفالها من الإصابة بالسمنة. باختصار، تحتاج العائلات إلى التصرف بوعي لحماية أطفالهم من السمنة. يجب التنشئة الاجتماعية للأطفال من خلال إيجاد طريقة لإبعادهم عن الأدوات التكنولوجية مثل الهواتف وأجهزة الكمبيوتر والأجهزة اللوحية. بالإضافة إلى ذلك، يجب على الأسر تشجيع أطفالها في الرياضة. بصرف النظر عن ذلك، يجب على العائلات غرس الوعي بأدوات المائدة في أطفالهم. لأنه من المهم جدا أن يأكل الآباء والأطفال على نفس المائدة. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد.